حجي. عيوني. شنو هذا؟ هذا تبسي، هذا شوف شلونه، بتيته، فلفل اخضر، طماطه، بصل، باذنجان، ثوم. كل شيء بيه. ثوم، اخر شيء نخلي له نعناع وريحان. ومن ايد حج رعد الربيعي راح ناكل اطيب غدا موجود ببغداد. اهلا وسهلا بكم، احنا نبيع تمن ومرق رخيص. ب2.5. ثلاث اشكال، اربع اشكال وياه حكاكه، ونبيع تسريب دجاج. ب3.5 وقات تمن. نسميه ديمية. اي بعاف خاد مال ويلي. شوفوا شلونه، هذا باللوز والجوز، هاي يابسه. عندك هذا الشجر، هذا اكل الملوك، هذا السبيناغ. شوفه. هذا مال باباي. مال باباي عبي، هاي افخاذ على التمن. هذا على التمن. دجاج على التمن، نعم. سوي لي معهم حكاكه من البدايه. حكاكه، هاي حكاكه ذهبيه يسموها. ذهبيه هاي، واسميها الحكاكه الذهبيه. الطعام البغدادي الاصيل موجود هنا. ونزلت ست انواع مروقات وياها تشريب مال دجاج، والفاصولية عندي رقم واحد بالاكل ولازم نجربها. اول انا اقول لكم سؤال، شنو اطيب مرقه تحبوها؟ والدجاج كان طايخ وذايب بصوره غريبه وعجيبه، وتدرون بي انا بالتشريب شويه قوي، والطعم 10 على 10، والاكل اللي ما ينزل لك بيه حكاكه بلاه من اكل. وبقينا نجرب المروقات والطعم كان 10 على 10، طعم بغدادي اصلي. ومكان حج رعد الربيعي، صدريه، مقابل فرع رسول ابو الجيمر.